بتعرفي صار لازم اقوم وجهز حالي. لك ياسمين شبكي، ليش تبسمرتي هنيك؟ على مين عم تتفرجي؟ صار لك ساعة واقفة عندك. لك امل صار لها واقفة ساعتين وهي عم تقر مع وحدة، تعالوا شوفوا لي اياها بركي بتعرفوها. ها؟ تعالوا تفرجوا، تعالوا، مين هي المرأة؟ يا ترى مين هالمرأة؟ باينتها هلأ واصلة من السفر لأنه جايبة معها شنطية كمان. يا بنات لا تكون هي المرأة هي اختها لهيام، أمل حكت لي إنه رح تتصل فيها. يلا امشوا خلينا نشوف شو القصة. يلا امشوا. لك مشان الله شو خصنا بهي اللئيمة واختها؟ بعدين أنا مستعجلة. لا تحكي هيك، قد ما كان المخلوقة بتضل جارتنا مو حلوة. خلونا نروح ونشوف شو الأخبار. اف خلص okay رح اطلع معكم شوي. يلا. لكي الله يوفقك، لا بقى تحكي هيك، ما بيصير. يعني ليش مصرة تقولي إنها ماتت؟ يعني لا تفاولي على المسكينة، والله حرام عليكي. بعدين بيقولوا إذا شفتي حدا عم بيموت بالمنام تبعك معناتها تفائلي، يعني هي ما رح تموت، بالعكس رح تعيش كثير. بجوز لأنه بالك مشغولة عليها بهالفترة عم تشوفيها بالمنام كثير. مين؟ هيام أختي؟ المرحومة كانت أختي، والدم ما بيصير مي، بس حتى ونحن صغار ما كنا نطيق بعضنا. كانت لئيمة ونقاقة كمان، وما كنت حبها. بالله جد سعاد خانم؟ بس لا تنسي انه هي بتضلها اختك. ليش انا شو حكيت؟ بتضلها اختي، وبدي اعرف شو صار وكيف ماتت وليش كمان، لهيك اجيت لهون. لك رجعتي عم تحكي نفس الكلمة؟ يا ماتت؟ خير، اجاكي ضيوف؟ لا مو لعندي، سعاد خانم اختها الكبيرة لهيام وهلا وصلت من السفر. الحمد لله على السلامة. في شي اخبار عن هيام؟ لا، لانه الميت ما له اخبار. لا. شو عم تقولي ماتت؟ شو عم تقولي؟ حاج تحكي هالحكي مشان الله، هي شايفة بمنامها انه هيام ماتت، مشان هيك عم تحكي هذا الحكي وتفاول على اختها. لو كانت هيام عايشة كانت ما تركت الراتب كل هالفترة الطويلة، اكيد هي مقتولة. يا الله. بعدين معها يا بنات عن جد بلشت خاف انا. مو معقول، ما بظن يكون صاير لها شيء، هيام ست قوية وان شاء الله رح ترجع. هلا من ورا منام عم تفاولي عليها هيك؟ شو ما انا اختك يعني؟ وكمان انا بصراحة ما بتخيل انه هيام رح تموت. هي ما ماتت، اسمعوني منيح وافهموا علي، اختي انقتلت مشان هيك ما بينت جثتها لهلا. ايه، وبعدين مين بده يقتل هيام؟ هي قوية وما حدا بيقدر لها. سعاد خانم انت اكيد متضايقة ومو عارفانة حالك شو عم تقولي. اذا مثل ما عم تحكي الشرطة رح تعرف فورا، ما هيك يا بنات؟ معلش حبيبتي، مزبوط، هي اختي، انا بعرفها منيح. يا الله دخيلك يا ربي، بعيد الشر عن قلبها.